السلام عليكم ورحمة الله. وقعت على قصيدة طريفة معنونة بيوميات رجل أعزب، يقول فيها الشاعر أبو صقر ردمان: تعيس أنت يا قلبي تعيس، فلا يرى هوتك ولا لميس، بنات الحي أين ذهبن عني، فلا حس لهن ولا حسيس، كأنا لم نكن زملاء يوما، نذاكر أو تذاكرون الدروس، ونقتطف الأماني يا نعات، وفي دعة تدار لنا الكؤوس، فيمنى عن يميني في دلال تغني لي وأحيانا تبوس، ويسرى عن يساري كل فرح لدي ووجه أحزاني يؤوس، ويسري بالهوى ليلا وقلبي له من كل آنسة عنيس، فما ذقت الشقاء وكل يوم يحاك من المباهج لي لبوس، يذيب قلوبنا أيوب عشقا ويذكي الشوق فينا العيدروس. رعى المولى زمانا كان للحب دولته وما غيري رئيس، كأن الكون ملك يدي شموس تغادرني وتأتيني شموس، فضاعت دولتي فلمن أغني لأحلامي وأحلامي يبوس، وحيد لا ذراع يحتويني ولا صدر ولا قد يميس، أعاقر خيبتي وألوك صمتي جليسي فاقتي بئس الجليس، وأنظر عن يميني أو شمالي فلم أرى ما تطيب به النفوس، جبين البدر محزون كئيب ووجه الشمس مسود عبوس، وبيني والأسى ود قديم، وبيني والهنا حرب ضروس، توارى العطر عن ثوبي بعيدا ومل الفول مني والتميس، تكاتفت السنون على شقائي أحاطت بي من البلوى رؤوس، وكف الفقر تدنو كل يوم وتهرب من أمام يدي الفلوس، وصار الورد مصدر كل هم وأطول ليلة عندي الخميس، وكيف أنام أو ألقي برأسي وأشواقي قيام أو جلوس، أسعر إن تمايلت الصبايا كما يتسعر الحطب اليبيس، أعوذ بلوعتي من كل أنثى لها في خاطري خيل وعيس، ومن غزو البخور وبرق حلي على أعناقهن لها هسيس، ومن جنز ينام على فخوذ تدوس على فؤادي إذ تدوس، ومن خمر تمادت في اغتيالي، ومن عطر خلال دمي يجوس، وأحلم أنني زوجت لبنى وبانسا وروجينا وسوس، وأحلم ثم أحلم ثم أصحو وغير وسادتي ما لي عروس، وحين يقال زوجنا فلانا كأن القلب فيه مرموس، فأذهب كي أهنئه حزينا وحالي آه لو أني العريس. شكرا لطيب استماعكم وكريم إنصاتكم، محبكم علي القصير.